شرع لكم من الدين ما لم يسلم به الله لكلمات الفصل ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك من أمره فلذلك فادعوا واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينهم الله إن بيننا وإليه المصير والذين يحاجون بالله من بعد ما استجيب له حجة لا حفظ عليهم ولا عليهم إنهم لفي شك منه مريب والذين يحاجون بالله من بعد ما استجيب له حجة لا يضرهم ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب أليم الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا يشركون بها ويعلمون أن الحق ولا إلا الذين لا يؤمنون بالباطل في ولا يسمعون الله لطيف بعباده يرزق من يشاء من كان يريد حظ الآخرة من كان يريد حظ الدنيا نؤتيه منها وما له في الآخرة من نصيب. नट चेक की बात चेक कराइए पता के बड़े वहम निकल जाए बड़े वहम निकल जाए Ja.
फोन आप फोन शाम वाला कितना फोन किया जाने जी कोई प्रोग्राम निकल फोन किया कौन गया मैं कौन गया खैर मैं ठीक करा जा जाना जो क्यों पता क्या कुछ बंदे लगते कोई दिहाड़े साड़ी भाई नहीं यही गल है जी कोई चाशा मांगी पानी फुलका भेजा 500 ठीक है कोई रही ना फिर के इतने सारे हो गए क्या बंदा कर व्हाट्सएप